نتكلم شوية على موضوع الطاقة الذكورية والطاقة الأنثوية والتوازن في العلاقات، لأن أنا الفترة الجاية هعمل حلقات عن موضوع الريليشن شيبس دي شوية، لأني بشوف حاجات بسببها في مشاكل كبيرة جدا عند الناس في السيشنز. طبيعي ان الراجل يبقى عنده طاقة ذكورية، والطبيعي ان الست عندها طاقة أنثوية. هاويفر الراجل برضو بيبقى عنده جزء من الطاقة الأنثوية، لأن الطاقة الأنثوية هي طاقة الحب والعاطفة، فلما بيحب حد، لما بيجيب أولاد، لما كل الحاجات دي بتبقى موجودة وبيبدأ يستخدمها. نفس الكلام الست امتى بتبدأ بقى الطاقة الذكورية عندها تبقى موجودة وتبدأ تزيد؟ لما احنا بسبب ظروف المجتمع. يعني ايه اللي حاصل دلوقتي؟ ما بقاش في توازن ما بين طاقات الناس، فتلاقي رجاله يقول لك اصلها مسترجله، اصلها عامله لي فيها اندبندنت، وبرده بتلاقي بنات تانية بتشتكي اصل هو ما عملش كذا، ده مش مسؤول، ده مش ليه، لان الراجل بدا الطاقه الانثويه عنده تعلى زياده، والست الطاقه الذكوريه عندها علي. طب ليه عليت عندها؟ دلوقتي عايشه في مجتمع مش اكتر حاجه امان، بتمشي في الشارع ممكن حد يضايقك او يعكسك، فتعودتي ان انت تتخانقي والكلام ده، اضطريتي تستخشني عشان تعرفي تتعاملي مع المجتمع. انت دلوقتي ما ارتبطتيش او شفتي ناس ارتبطت بسبب ان جوزها كان هو الشخص اللي معاه فلوس وهي ما كانش عندها انكم، كان بيضايقها، كان بيعنفها، فضلت مذلوله في العلاقه في الجواز ده، فطلع فئه من البنات لا انا مش عايزه حد هو يصرف عليا، انا اصرف على نفسي عشان ابقى ضامنه ان محدش يتحكم فيا او غيره. جميل، مفيش مشكله، بس ايه اللي حصل؟ ان انا مجرد ما ببدا اتيك ستيب ده بيخليني كل شويه اخشن اكتر، كل شويه ابقى شخصيه اصعب عشان اقدر اتعامل مع الصعوبات اللي بواجهها. طبيعي جدا. ومع الوقت بدا الشغل برضو يغير من طاقتنا. انا بشوف ان الشغل للست حاجه مهمه جدا، لان مهم ان يبقى عندك دخل، عشان فعلا واكتر ستات شفتها اتظلمت ككلاينت، ما كنتش عارفه اساعدها، اللي هي ما عندهاش مصدر دخل، اللي هي ممكن تبقى في علاقه سامه مش عارفه تخرج منها، فحلو ان انا يبقى عندي مصدر دخل. بس اللي حصل ان بدأ ده يبقى عند الرجاله، طب ما هي عندها مصدر دخل، طب ما هي تصرف على نفسها، فبدل ما الراجل كان هو بروفايدر، ده اللي انا كبرت عليه، بابايا هو الراجل البروفايدر، بابايا بيعامل مامتي لايك كوين، يجيب لها كل حاجه، يعمل لها كل حاجه، مش بس كده، هو اللي بيروح يجيب حاجات من السوبر ماركت، هو ده دوره، هو الراجل. هي كست مامتي برضو كانت موظفه، بس هي عليها عندها الاولاد، هي عندها اهتمامها بالبيت، هي اهتمامها بان هي تبقى متعززه ومتكرمه، فده اللي انا كبرت عليه. بس دلوقتي احنا بنشوف كده، احنا بنشوف واحد بيعزم واحد على كافي يقول لك دي جولد ديجر. جولد ديجر ايه يا ابني؟ بس ده حتى هي اسمها جولد، فين الجولد اللي هي شديد عشان تقول؟ يعني جولد ديجر ده مع الناس اللي اوعى بقى، اوعى الهدايا واوعى الخروج، اوعى تلاقي واحد خرج واحده خروجتين يقول لك دي جولد ديجر. مش ممكن. ليه؟ لان هو ما يعرفش اصلا ان انا كراجل هو ده العادي. يعني احنا هنرتبط مش هنرتبط انا دي اقل، ده انا بعمل بقيمتي، انا بعمل بالبيت اللي انا خارج منه، ده اللي احنا اتربينا عليه بصراحه. لكن اللي حاصل دلوقتي مش هو ده اللي حاصل. اللي حاصل ان احنا بنشوف رجاله خلاص، حتى الحاجات اللي هي صاحبته او مراته محتاجه ان هو يساعدها فيها، زي مثلا صيانه العربيه، حاجه حصلت لي بتلاقيه طب اتصرفي، طب شوفي حد على الطريق يساعدك. طب وانت لازمتك انت دورك جاي هنا تعمل ايه؟ فبدا الرجاله لان هم كبروا بيشوفوا ان بدات الستات تاخد دور، هو مش فاهم ان اصلا الدور ده دور الراجل، بس الظروف جبرت على السيدات ان هي تاخد الدور ده. بدا الرجاله يبقوا الطاقه الذكوريه عندهم اقل وقاعد لورا، طب ما تصرفي انت. مش بس كده، بدا نسبه حتى السيده المعيله زادت جدا في المجتمع، فده برضو بيبين ان احنا عندنا مشكله. طبيعي بقى لما بتبدا الست تبقى هي اللي بتصرف وانا يطفي، فاكيد انا مش هسمع لك، يعني ما تقرفنيش، سوري. ليه؟ لان انا مش شايفاك متحمل المسؤوليات ولا بتعمل حاجه عشاني، علشان انا كمان اضحي شويه ولا اجي على طاقتي شويه. انت بتعمل ايه يعني؟ ما انا بعمل وبصرف وبعمل خلاص. فطبيعي عدم التوازن ده بيعمل مشاكل. فاحنا دلوقتي بقينا واقعين مع مجموعه من الشباب عندهم الطاقه الانثويه عاليه شويه، وعندنا مجموعه من البنات الطاقه الذكوريه عندهم عاليه شويه، وقاعدين بنطقش في بعض. طيب انا كأنثى مثلا امتى هسمح لراجل انه يليد وابدا بقى انثى بقى وابقى انا حياتي ايه؟ انا شغلي ادلعك ونتدلع ونعيش مبسوطين. لما احس ان انت راجل، لان انا ما بقتش حاسه ان انت راجل. ايه اللي حاصل؟ كأن اتنين راكبين عربيه، لو انا متاكد ان انت عارف تسوق كويس خلاص انا هشغل المزيكا واقعد انجوي، لكن هو اللي حاصل ان انا بحس ان انت مش عارف تسوق كويس، مش شايفه ان انت عندك ليدرشيب سكيل، مش بتعرف تتواصل، لما بتحصل مشكله ما بتعرفش تقعد زي راجل ناضج تناقش المشكله، بتتقمص
بتزعق، كلها تصرفات طفوليه. ان انت تقعد كام يوم ما تتكلم، ممكن تكون واخده من مامتك. زمان الستات كانت لما الراجل يضايقها، لان طبعا هي ما كانش عندها الباور ان هي تقول له انت ازاي تعمل معايا كده، ممكن يطلقها، والطلاق دي كانت فضيحه يعني، وكتير منهم ما كانش عندهم مرتب، فلو طلقها دي كارثه تانية. فايه اللي بيحصل؟ كان مهما الراجل يعمل، الست تعمل ايه؟ السايلنت تريتمنت. دي الطريقه الوحيده اللي بتقدر بيها تبين ان انا متضايقه. تعمل ايه؟ انها تتقمص من الاخر يعني. فاللي حصل، الكارثه اللي الواحد بيشوفها، ان بتلاقي رجاله يوم ما بيحصل مشكله بينه وبين واحده بيتقمص، بيروح واخد جلد. هو انا ارتبطت بواحده عندها 60 سنه؟ فده تصرف غير رجولي بالمره. راجل عنده مشكله والطاقه عنده ونشأ بطريقه سويه، الطبيعي لما يحصل بينا مشكله يلا هنقعد وهنتكلم هو ايه اللي حصل وليه ده حصل، طب ونعمل ايه المره الجايه عشان ده ما يحصلش. لكن ده ما بتشوفوش. بتشوف تاني على الجانب الاخر بقى، انا هتنرفز يرجع يقول انتوا اللي ضايقتوني. فدي برضو نزعه بتبين ان في مشكله كبيره في التربيه وفي النشأة. كل الحاجات دي بنشوفها. فهل انتم متخيلين ان مثلا بكل العك ده ان الست هتقول واو خلاص انا مع راجل، هو مسؤول، هو عارف ازاي يتعامل؟ طبعا لا، لازم هي تقول له لا ثانيه بقى، انت مش عارف تسوق كويس، خليني اسوق معاك، او اقول لك انزل انت انا هسوق. دي عامه مقدمه عن الحلقات بقى اللي هتبدا تنزل، عشان نعرف ليه الريليشن شيبس بايظه كده والدنيا عامله ايه. ولو عندكم اسئله ليها علاقه بالريليشن شيبس ابعتوا لي، هضيفها للحلقات اللي انا مجهزاها يعني، وهنشوف.